مطالب حضرتك وليا سبب جاي، مطالب حضرتك وليا سبب جاي، احسك من فعل حيل وحماسي وعلم احترق روحي. عليمن شبيه قاعد يشرب بدمنا السياسي، اقول له اعطيني حقي، يجيب قناصي قاعد قباله واني اشاد راسي، وانت تريد هسه تسوي تغيير، تسوي بزود اخوتي وهاي ناسي، كل عقلك تغير حاكم تريد، شايف لذة الكرسي الرئاسي، مندسين انت وذولا اللي وياك. شلون؟ مندسين انت وذولا اللي وياك، مندسين طلعوا لك جناسي. هذا الجاي ضربة عراقي جاي يدور في عراقيين بينا ملوحة الهول. اساسك وين؟ هاي القاع اساسي، انت منين؟ انا منك وبيك. الله انت منين؟ انا منك وبيك، بس الفرقان اهل الكراسي، من هالساعة راح الظاهر وياك، من هالساعة راح الظاهر وياك، وشجرتك ما يدن نفاسي، اذا تتظاهر وتعيينك يروح، تعيين اللي يفرق مو قياسي، تعيين اللي يفرق مو قياسي، يقول لك اقتل اخوك وراتب اعطيك، يقول لك اقتل اخوك وراتب اعطيك، ويجيب الفاتحة بحجة هواسي، وصل حدها وبعد ما نسكت النوم، وذكر فلان خاف يقول ناسي، قلوا له الشعب فك حاجز الخوف، وجاك يصيح صار الداس داسي، نصبنا بساحة التحرير تعداد، سنة وشيعة دسنا على المآسي، سنة وشيعة دسنا على المآسي، سنة وشيعة على المآسي، هدينا بورد على البندقيات، هدينا بورد على البندقيات، اجينا بطبع هالمرة انعكاسي، ابو التك تك صبح دكتور واسعاف، ابو التك تك صبح دكتور واسعاف، واليحمون بينا اهل التكاسي، والنسوان مسؤول على الارزاق، والطالب ضرب عام الدراسي، والخريج بيده يوزع اعلام، نحسان ويقول اكسر نعاسي، شعب حطيت بيده على الظلم ثار، جي شاف القعد على الكرسي قاسي، خلي يعرف حدود الصم التراب، ابد لا يبقى يندم. نام طاف عليه، نام طاف عليه، نام على ذنب، طاف عليه، نام على ذنب، طاف عليه، نام على ذنب. اليوم الغيرة تسولف، اليوم الغيرة تسولف.